ابدأ. النهارده انا جاي اتكلم عن النجم الكبير محمد سلام وموقفه النبيل، وبقول له انت بطريقتك دي او بفعلك ده رفعت راس الفن المصري، رفعته لاعلى درجه، واثبت ان الفن المصري بخير. وبقول لك شابوه على اللي انت عملته، يكفي فخرا ان كل المصريين فخورة بفنان اسمه محمد سلام. احنا فخورين بك. يكفي ان لما الناس تشوفك في الشارع تقعد تسقف لك. انا شفت الفيديو ده، كلنا فخورين بيك. احنا قعدنا نسقف لك من هنا لبكره، مش هنوفي حقك، لانك رفعت راس كل مصري، لان اثبت ان الفن مش رساله بس، الفن قيم واخلاق ومبادئ، والتلاته دول اتجمعوا عندك يا محمد يا سلام. فعلا انت انسان شهم ونبيل. احنا كنا بنحبك، انما يعني الحب زاد يعني اكتر فوق ما تتصور. انا شفت الفيديو ده اعجبت بيه جدا لما الناس شافتك وقعدت تسقف لك. وبقول لبيومي فؤاد عيب قوي لما تزايد على فنان زميلك، يعني عيب قوي. بالعكس، ده انت لما زايدت محمد سلام اسهمه زادت، وانت بالعكس موقفك بقى وحش، وبقيت يعني في قمة الإحراج. احنا مش جايين عشان الفلوس، امال انت رايح ليه؟ يعني مش جاي على الفلوس، لما انت رايح فين؟ ما سمعناش ولا انك تبرعت ولا مش عارف ايه، ما شفناش الكلام ده. لازمتها ايه الكلمتين دول عشان تزايد على زميلك؟ ما انت معاك فنانين يا عم، خلص المسرحية وانت محتاج فلوس ما تتكلمش، انما ما تقعدش تزايد واحنا مش فنانين بتوع فلوس. لما موقفك ده بيدل على انك فنانين وبعدين بتقول احنا فنانين اه نمثل في اي مكان. ماشي، ده احنا عندنا في مصر المهرج اكتر من كم مهرجان، مهرجان الجونه لغناه في مصر. مصر دي اللي هي ام الفن، احنا لغينا المهرجانات وحضرتك طالع يا عم مثل. بس استنى ما العمليه تهدى شويه. خلاص النجم محمد سلام اخذ موقف، خلاص اسكت، مالكاش دعوه بقى، خليك في نفسك، ما تطلعش تقعد تزايد ومش عارف ايه. انت بصراحه نزلت من نظرنا جدا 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 يا بيومي يا فؤاد بالموقف اللي حصل ده. اوعى تفكر الكلام خلاك فخمك وعلاك، بالعكس ده اغلب اكتر المصريين، بل كل المصريين انت نزلت من نظرهم. يكفي ان محمد سلام يعني قيمه اترفعت مش في مصر بس، في الوطن العربي. ففي النهايه انا بتكلم وبقول يا ريت يا بيومي يا فؤاد تقدم اعتذار للفنان الكبير محمد سلام، تقول له انا اسف على اللي حصل. ومن هنا بشكر فناننا الكبير محمد سلام، وانا شخصيا بسقف له وبقول له شابوه. وانت يعني كفايه بس احترام كل المصريين لك باخلاقك النبيله والكريمه.